جايز نجاوب كتبوا لي دقه واحده هنايا. الكريبتو راه كنت قلتها في واحد الفيديو، شريت انا العام اللي فات، كيطلع كنبيع، كيهبط بحال هكا دابا كنشري. المونطون اللي درت ليه انفيستيت العام اللي فات كامل، تيريتو كامل في شهر 4 ولا شهر 5 يمكن، تيريتو كامل و بلوس 50% ديال الارباح، وبقى عندي دوبل، حيت بحال حطيت المونطون ضرب في 3، مونطون ونص وخليت مونطون ونص. داك المونطون ونص كنت شريت، طلع تباع، بعت عاوتاني، فهمتيني؟ غير كيهبط كنشري، ملي كيهبط بزاف زعما كنشري، كيطلع كنبيع. دابا بان لي بانه عاوتاني هابط اما في، ولكن ما شريتش كلشي، شريت النص. الا زاد هبط بواحد النص عاوتاني غادي نشري عاوتاني داك النص. المهم هذاك الشيء راه جالس. النصيحه ديالي هي النصيحه ديالي انا الشخصيه سي كو بحال هادشي ديال الكريبتو ما خصكش تحط فيه الفلوس اللي غادي تحتاج هاد العام ولا حتى يمكن العام الجاي. فهمتيني؟ الفلوس اللي نتايا زايدين ناقصين عندك، بغيتيهم يطلعوا، ما بغيتيش تحط كلشي لا بورس. سميتو لا بورس، انا بور موا الا كنتي ماشي كتريدي، كتانفيستي في شي حاجه ديال الفالور، راه كتكون موان ريسكي. واخا كيهبط راك عارف غادي يطلع باقي. انا الكريبتو كما قلت واحد مره وبزاف كوني باقي ما كنامنش بلا فالور ديالو، كيجيني ان موين سبيكولاسيون، كيطلع كيهبط، الناس كيربحوا فلوس في ديك الطلعه الهابطه، باقي ما كايناش اون فالور ريال. فهمتيني؟ حتى ملي قالوا الدراري، قالوا لي شي دراري تسلا هادي، ولكن تسلا قالت حكا نديروه، حكا ما نديروش. بوغ مو باقا دلا سبيكولاسيون، باقي ما كايناش اون فالور. دونك غادي تشري داكشي اللي انت ما محتاجوش. كتشري في اوقات بحال هكا فاش كتكون كلشي ما كيهضرش على داكشي، نساوه الناس. هذه كتبقى كما كيقولوا لها، حيت نورمالمون ما خصنيش نقول لك انا شري ولا بيع ولا ما تشريش وما تبيعش. هذه راه ماشي فاينانشال ادفايس زعما، يعني راه ماشي انت كتحمل المسؤوليه ديال الافعال ديالك. الا شريتي وهبط غدا ما تجيش تقول لي قلتي لي شريتي. انايا كنقول لكم داكشي اللي كندير انايا في الحياه ديالي، كنبارطاجيه معاكم. عندي ان مونطون النص ديالو شريته، دابا فرقته عاوتاني على شي وحدين اللي بانوا ليا المهمين، راه خديتهم، وحدين اخرين بانوا لي بحال ولا يقدر باقي فيهم واحد سميتو بزاف باش يطلعوا، راه شريتهم. الا طلع رجع عاوتاني سميتو النيفو ديال شهر 4 شهر 5، راه مزيان غادي نبيعوه عاوتاني. الا ما طلعش، هبط شويه، كنبقى انا كنسى دابا داكشي حتى كيبان لي عاوتاني هبط بزاف. الا هبط بزاف عاوتاني البيتكوين مثلا يوصل لهذيك 17000 18000 20000 دولار، تما غادي نشري عاوتاني النص، نقدر نشري كثر. السكرينز اللي فاتوا هذوك لي دو كونت اللي عندي ديال لا بورس، غادي تبان لكم ار اس بي و تي اف اس اي، هذوك دو تيب ديال لي كونت هنا ديال الانفستيسمون. الار اس بي بحال قلتي ديال لا روتريت، والاخر ديال سميتو الاخر ديال ما فيهش الضريبه، ملي داكشي كتربح فيه ما فيهش الضريبه. المهم هو تقريبا بجوج فيهم تقريبا 25. عاوتاني هذوك دي كونتر ما كنتريديش انا من داك الدقه اللي كليت في 2017 2018 ديال 200 كا، ما بقيتش كنتريدي. اشنو كندير؟ كنشري شي حاجه اللي كتبان ليا فيها لا فالور، وكيبان ليا لا فالور ديالها ناقصه لديك اللحظه فين كنشري. فديك لا بورصه اللي كنت قلت لكم، اللي شاف الفيديوهات ديالي العام اللي فات، اير كندا ملي كانت اير كندا ما تمشي 14 15 16 دولار، اير كندا دابا وصلت 25 دولار. لا ميم شوز في بزاف الحوايج. جوميا ملي كانت هبطات، نيو ملي كان هبط، لكن كتبقى في هذاك الكونت ديال لا بورس ديالي، كيبقى لي غران مونطون كاينين في دي زاندكس، ما فيهمش، ما كيطلعوش بزاف، ما كيهبطوش بزاف. بارمي كاين واحد شويه كيطلع هذاك ديال ارك، ديال سميتو، عندي شويه في ارك، عندي شويه في هذاك اس بي 500، عندي شويه في عندي بزاف اي تي ان تي. هذه دابا عاوتاني عقلوا عليها. اي تي ان تي بحال الاتصالات ديال الميريكان، بوتيت غادي يكون شي 10% ديال البورتفوليو ديالي كله في اي تي ان تي. علاش؟ حيت كيعطيو الديفيدند كل 3 شهور، كيعطيوني واحد البورسونتاج، حيت زعما بحال قلتي انت مشارك معاهم. دوزيام شوز سي كو لاكسيون ديالهم كتبان لي باقي عندها فين تجري، باقي يمكن مع لاريفي مع ديال 5 جي، ولكن راه غدا ولا بعد غدا، راه بوتيت عام بوتيت عامين انا ما مبرزتنيش داكشي. انا داكشي جالس كل كترشق ليا شي شهر كنزيد فيه شي 5000 دولار هنا، ونزيد 2000 هنا. راه هذوك لي كونطرا خواو كنت عاوتاني ملي كنشري داك ليموبل. دونك ولكن ملي كنخوي، ملي كنبغي فلوس بحال هكا كنعاود عاوتاني نحطهم. هذاك ديال الار اس بي راه شرحت علاش كيفاش تقدر دير فيه وتهزهم وتحطهم في الدار اكسيتيرا، كنت شرحت واحد المره.
ولكن بلان سي كو تو دوا افوار بزاف ديال اللعبات في بزاف ديال الحوايج. الحاجه الثانيه سيكو ما تقلبش على الفلوس بالزربه، حيت ملي كتقلب على الفلوس بالزربه غادي تصيد. الا مشيتي دابا حطيتي كون حطيتي دابا في لابورس مثلا في جيم ستوب ملي كانطلع 400 دولار، دابا غتكون دايره 200 دولار. يعني تكون حطيتي 10000 غتكون عاطيك 5000. ولكن كون حطيتي 10000 في اير كندا ديك الساعه كون عطاتك دابا بيتيتر تكون عطاك 13 14000 دولار. علاش؟ حيت انت صابر وباقي راه مازال اير كندا عندها باقي حتى شي 60 دولار يمكن. ولكن ماشي يمكن هذا العام، بيتيتر العام الجاي، بيتيتر العام الاخر، وحنا فين زربانين ما زربانينش بشويه. الفلوس اللي كيقول لك واحد المره واحد الوقيته الا تبعتي الفلوس كيهربوا، خاص تخليهم يتبعوك. المعنى ديال هاد الدراري راه ماشي زعما ما تبعش الفلوس، خلي الفلوس زعما هما يقلبوا عليك، لا. ملي تبغي دير الفلوس ديرهم بالقاعده، فهمتيني، ديرهم بالخاطر بلا زربه على الصلاح، فهمتيني. فكر مزيان وشوف الحاجه، شوف الفالور. ديما ركزوا على الفاليو، ركزوا على الفالور، الحاجه الاولى. الحاجه الثانيه ركزوا على اللون تيرم، وخلي الفلوس هما يتبعوك هذيك الساعه. خلي الفلوس غادي يجيو عندك. من انت ملي كتبعهم كتبدا دير دي زاكسيون نون كالكولي، فهمتيني. ما كتحسبش الخطوات ديالك مزيان، كتاخذ بزاف ديال الريسك، حيت باغي الفلوس في هذيك اللحظه، فهمتي. كتبدا تقلب على الفلوس ديك اللحظه. تما فين كتصيد، تما فين كنت تصيد انا في 2017 2018. كون كنت خدام بهاد لاستراتيجي ديك الساعه، كون بيتيت غير في داكشي ديال التريدين تكون عندي شي مليون ولا 2 مليون دولار غير في التريدين. غير في لابورت كون شريت مثلا بهذاك الشيء اللي مشى ليا، خديت به نتفليكس، تسلا، تخربيق، فهمتيني. هذاك الشيء بان لي راه مثلا الفواتور الكتريك راه يخدموا نيو بزاف د البلانات. عطا الله ما كان يتخاد في 2017 2018. غالبا كانت ملتيبلي هذاك الكونت هذيك 200 كيلو كون ولات مليون ولا 2 مليون دولار. ولكن كانت فيها الطياره، فهمتيني. كان هذيك القفوزيه وهذيك الغدايه. ولا دابا بغيت نربح دابا. ملي كدير بحال هكا كيمشيو لك الفلوس. وغالبا دوك لي سكام اللي غادي تلقى في الانترنت ديال اجي نوريك كيفاش دير الفلوس، ولا جي دابا تغدي تولي مليونير، هذاك البلانات ديما كيكون فيهم شي ارناك، فهمتيني. حيت ما يمكنش، ما كايناش شي طريقه ديال غادي تقيس شي لعبه تكبوا فيها الفلوس. ما كايناش. واحد المره راه قلتها، راه الفرق ما بين النجاح والفشل في حرف واحد. الناجح كيتكونسونطرا على التشانج، كيحاول يتبدل ويبدل الحياه ديالو. الفاشل كيتكونسونطرا على التشانس، كيتسنى يجيه شي زهر، تجيه شي هاوته. ما كاينش الهاوته الدراري، نوضوا تخدموا. اوكي، تبارك الله عليكم والله المهم. اخر عليكم. دونك داك النهار فاش بارطاجيت داك لاكلاص وداك الشيء، شحال الدراري كتبوا لي على لاصال. صراحه دوك لوطيل اللي كان قبل كانوا ما كيحلوش لاصال حتى 9 ديال الصباح، وانا 9 ديال الصباح صافي راه بديت النهار ما قدرتش نرجع باقي نتريني. دونك سميتو كنت كنخرج كنجري. دايوغ كنتلاقى مع الدراري شي مرات نيش في عندي ملي كنكون كنجري الصباح. هنايا هاد لاصال ابارامون كيحلوا بكري. انا حلوا لي بكري، حلوا لي مع ديك 7 وشي حاجه. ولكن البلان سي كوا، سي كو ملي فقت دابا علاش درت دوك الاولين باش تفهموا كومون سا سباس. ملي فقت هاد الصباح قلت نمشي نتريني، ويقول لي عقلي والله صعب ما غاديش يحلوا بكري، وحنا دابا كاع في مراكش ما يمتى يحلوا. قلت ولكن الهدف ماشي هو نمشي لاصال، خصني غنتحرك نمشي بيسين ونقولوا البيسين دواش وبوحدك وما كاين حتى شي واحد. واش بعدا كاع كيلومتر ناجور ياك ما ممنوع. عقلي ونوض نجري عاوتاني، ويقول لي هذاك الفاط كاع عاوتاني وتجري والصهد ومراكش الصباح هادي وصافي. اصلا غادي تخرج تبقى تمشى بحال جريتي. راه بحال هكا كدير لكم مع عقلكم. غير اي حاجه كتبغي ديرها راه ماشي غير لونطريمون، الخدمه، فلوس، اي بلان اللي فيه شويه ديال التماره واخا فيه المصلحه ديالك كيحاول ما امكن عقلك يشدك شويه. ديما تنقولوا البلان سي كو ما خصكش تسمع ليه. هذا هو الفيلم. انا قلت غادي نوض، حلات لاصال هو هذاك، حلات لاصال غادي نخرج غادي نجري. كان الصهد بزاف غنتمشى، ما كانش الصهد بزاف مزيان انا جريت ودخلت. علاش خاصك البلان سي كوا ولا لاستوس سي كوا؟ سي كو انك تكونسونطرا على الاوت كام عاوتاني، ماشي على الطريقه. علاش؟ ماشي هو انك تجري
2 كيلومتر ولا 3 كيلومتر، هذاك ماشي هدف، هذاك غير وسيله، غير طريقه. الهدف ديالك انك مثلا تضعف ولا انك تكون في صحه جيده، فهمتيني؟ دونك جميع بحال ديك اللعبه ديال جميع الطرق تؤدي الى روما. ما كاينش لا صال، كاين الجرا، ما كاينش الجرا كاين تمشى، ما كاينش تمشى كاين لا بيسين، ما كاينش لا بيسين نوض دير غير حركات في السطح ديالكم، حيت الهدف ديالك هو انك تريني ولا انك تضعف. هي صراحه انك تكون في حاله في صحه جيده ولا انك تضعف. الطريقه هي انك خاصك تريني. دابا بزاف ديال الناس كيتكونسونطرو على الطريقه كهدف. الهدف ديالي انني نوض نجري نص ساعه، لا الهدف ديالك ماشي تنوض تجري نص ساعه، الهدف ديالك انك تكون في صحه جيده، تكونسونطري على انك تكون في حال صحه جيده، باش اذا كضراتك رجليك غادي تنوض دير الحركات ديال اليدين. كايناش لاصال غادي تمشي لابيسين، كاينش بيسين غادي تنوض تجري في الزنقه، كاينش الزنقه غتطلع للسطح ديالكم، غتلقى حل ما كاينش السطح ديالكم غدير حركات في الصالون ما يكون حتى شي واحد. فهمتيني؟ ديك الساعه ملي كتكون كونسونطري على الهدف ديال بصح كتلقى طرق. راه نفس الحاجه حتى هي في التجاره، حتى هي في الخدمه، حتى ملي كتكون الهدف ديالك هو انك دير فلوس، ماشي الهدف ديالك انك دير دروب شيبين، ماشي الهدف ديالك انك دير اف بي اي، ماشي الهدف ديالك انك تبيع تيشيرتات، ماشي الهدف ديالك انك تخدم مع امازون، الهدف ديالك انك دير الفلوس. راه هذا البلان هاد الجمله هادي هي اللي كيقول لك زعما ما تقراتش لي نو سي فري. حنا ملي كنا كنقراو ما كناش نقراو على اساس انك دير الفلوس ولا انك تكون لاباس عليك ولا انك تكون مزيان فينونسييرمون. كتقرا باش تولي معلم، الوغ ولا كتقرا باش تولي مهندس، ولا كتقرا باش كتولي طبيب. الوغ كسميتو انت الهدف ديالك من الحياه ماشي هو انك تولي مهندس. ولا يمكن باش نصحح الهدف ديال جميع الناس ماشي هو انه يوليو مهندس. يقدر يكون واحد الطبقه ما بغاتش دير الفلوس، هو باغي يولي مهندس ويولي يبقى يفك المشاكل وداكشي يبقى غارق في المشاكل. ولكن الهدف نورمالمون هي انك تكون في ملي كنقراو بزاف وكتخرج وكتخدم، الهدف ديالك سي كو انك تكون في حاله ماليه جيده، قلنا بالعربيه الفصحى كاع، ماشي انك تكون مهندس سينيور انجينيور ولا استاذ في السلك الثاني سلم 17 دونك كير السلم ولا خاص. الهدف هو شحال كتشد، شحال غادي دير به، شنو غادي دير بهم، فهمتيني؟ ولكن حنا التربيه ديالنا والعقل ديالنا كيكون مكونسونطري على الطريقه، على الوسيله، ماشي على الهدف الفينال. وداكشي كيخليك انك مثلا انت مهندس، اذا كان الهدف ديالك دير الفلوس، واحد الوقيته غادي تبدا تقلب على شي لعبه اللي غادي دير، شي شركه اللي غادي دير، كيفاش غادي تعاون. وحتى حتى في الخدمه دخلتي انك انت دابا خدام، ماشي الهدف ديالك انك تولي مثلا سوبرفيزور وانك تكون كتربح مزيان. ملي كتقلب على كيفاش تربح مزيان في الشركه غادي تقلب على دي سوليوشن اللي كيجيبوا للشركه الفلوس. الشركه غادي تشدك غتطلعك سالينا الفيلم، ماشي انت الهدف ديالك انك مثلا تعطط على شي واحد ولا تجري على شي واحد باش تشد بلاصه شي واحد، لا الهدف ديالك سي تربح اكثر. دول الهدف لولتيم اللي خاص يكون عندك في راسك. لا ميم شوز كما قلت في اي دومين اخر. شي وحده كتقول لك لا دروب شيبين، كتقول ليه دير اف بي اي، كيقول لك لا انا دروب شيبين، دير دروب شيبين لا انا اف بي اي. راه ما تكتبش داكشي في القران. راه الهدف ديالك سي دو فير لارجون. علاش دو فير لارجون؟ باش تعيش مزيان، باش تقدر تعاون الناس مزيان. هادشي ما كان الدراري. المهم حنا دابا في مراكش، الصراحه الجو مزيان بور لانستون، ما سخونش الحال بزاف. جينا البارح صراحه لوطيل مزيان، الناس مزيانين. جو بونس كو السيرفيس تو رومارك واحد لا ديفيرونس ديال السيرفيس يمكن ما بين مراكش وبين كازا. ولكن مراكش مالوروزمون ما كناش لقينا لاصال، ما كناش لقينا كيفاش غادي نديرو شي ايفنت. دونك غادي نجلس يمكن يومين وغادي نهبط للبلاد ان شاء الله. الدراري كيسولوا بعدا على تيزنيت راه باقي عندنا الوقت، غالبا غادي يكون السيمانه اللي الجايه. داك علاش باقي ما لحقتش هذاك الايفنت ولا تاخذ تيكيتات ولا والو. اكادير راه لو 24 جو بونس سالاو تيكيتات وما تبقاش شي تيكيته وحده، كنا زدنا واحد 5. اكادير السيمانه الجايه ان شاء الله. اوكي دونك راه باقي الوقت، راه داك علاش ما كنهضرش على داكشي دابا راسي مبرز مع شي تخربيقات اخرين. الدراري تبارك الله عليكم، وكما كيقول لك سوين كاع نوض تجري نوض تريني.